السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب قلبي طلاب 6 ابتدائي. إن شاء الله النهاردة مع آخر درس في الوحدة الأولى، الدرس الرابع. ورقتك وقلمك وسمي بسم الله ويلا بينا. الدرس الرابع حبايبي بيتكلم على حاجة اسمها تحليل المضاعف المشترك الأصغر أو المضاعف المشترك الأصغر، اللي هو حبايبي الميم ميم ألف ميم ميم ألف. طيب النهاردة حبايبي احنا أخدنا أصلا 3 دروس قبل كده. أخدنا في الدرس الثاني حاجة اسمها العين ميم ألف والميم ميم ألف، خلاص. والعين ميم ألف اللي هو العامل المشترك استخدمناه الحصة اللي فاتت، والنهاردة هنستخدم الميم ميم ألف في الحصة بتاعة النهاردة. طيب حصة النهاردة تعتبر مش جديدة علينا، احنا اخدنا منها جزء كبير قبل كده، وهو الدرس سهل جدا اللي هو بيتكلم على جمع وطرح الكسور، ازاي اجمع واطرح كسرين. خلاص. طيب اول حاجة الكسور يا حبايبي نوعين، نوع منهم المقام بيبقى شبه المقام. يعني ايه المقام بيبقى شبه المقام؟ بص يا حبايبي، بيقول لي عشان تجمع اي كسرين او تطرح اي كسرين لازم يكون المقام اللي هنا شبه المقام اللي هنا بالظبط. طبعا اللي فوق ده اسمه بسط واللي تحت اسمه مقام، عشان الناس اللي ما تعرفش، اللي فوق بسط واللي تحت مقام. طيب قال لي عشان تجمع ده زائد ده لازم المقام يكون شبه المقام. لو المقام مش شبه المقام يبقى انا اخليهم شبه بعض، لازم اخليهم شبه بعض، دي رقم واحد. طيب تعالى نشوف كده لو هم شبه بعض هنجمعهم ازاي. بيقول لي والله طالما هنا 5 وهنا 5 فهنزل ال5 عادي جدا، وبعد كده اجمع اللي فوق او اطرحهم حسب الاشاره اللي هنا. 1 زائد 2 يبقى كام؟ 1 زائد 2 يبقى 3، يبقى كده 3 على 5 مفيش اي مشكله. سهله كده؟ سهله ان شاء الله. تعال نشوف السؤال الثاني. المقام هنا شبه المقام هنا، دي 7 ودي 7، يبقى خلاص هنزل ال7 واطرح اللي فوق. 3 ناقص 2 بكام؟ ب1، يبقى الناتج 1 على 7. يبقى لو في جمع بجمع، لو في طرح بطرح عادي، خلاص مفيش اي مشكله. تعالوا نشوف السؤال ده. بص هنا كده، هنا في 3 وكسر وهنا في 1 وكسر. طيب مش مشكله، سيبك من ال3 وال1 دول، ادي 3 وادي 1. 3 زائد 1 بكام؟ ب4. طبعا لو دول طرح بطرحهم، لو جمع بجمعهم. طيب بعد كده تعالى بقى نشوف الكسور. هنا الكسر ده المقام هنا شبه المقام هنا، هنزل نفس المقام، وبعدين 3 زائد 2 يديني 5. طب حلو قوي. خلي بالك 5 على 5 فيها الواحد. طيب الواحد ده بقى هضيفه للايه؟ للاربعه دي، يبقى 1 ده 1 زائد 4 يديني كام؟ يديني 5. يبقى حبايبي لو في ارقام بره بجمعها عادي جدا، مش دعوه بيها. اما الكسور بشوف المقامات متوحده، يبقى هنزل المقام واجمع الايه؟ واجمع اللي فوق. مستر انت قلت مقامات متوحده، يعني ايه مقامات متوحده؟ مقامات متوحده يعني شبه بعض. لما المقام يكون شبه المقام او المقام زي المقام يعني بالظبط، بقول عليهم مقامات متوحده. تمام. تعال نشوف كده السؤالين دول. هنا بقى جايب لي 5 زائد 5 زائد 2 على 5 زائد 1 على يعمل ايه يا مستر؟ مش مهم، مش المقامات كلها شبه بعض. ايوه ولا يهمك، نزل ال5 دي، خد منهم 5 واحده واجمع اللي فوق يا باشا. 1 1 2 2 و3 يبقى 4 4 و5 يبقى 5 برضو. الله، 5 على 5 فيها الايه؟ فيها الواحد. ايه الحكايه؟ ماشي، صدفه طبعا، صدفه. طيب تعالى بقى في هنا حاجه حلوه كده، فكره بس عشان دي ممكن تقابلها، عايز اقولها لك. في فرق هنا بين السؤال ده وبين السؤال ده. ده 5 زائد 1 وربع، وده 5 ناقص 1 وربع. الجمع ما فيهوش اي مشكله خالص، ما فيهوش اي مشكله، عادي جدا. دي 5 ودي ايه؟ 1. 5 زائد 1 يبقى 6، مفيش اي مشكله. طب والربع ده نزله زي ما هو، مفيش اي حاجه. بس الله، سهله جدا، مفيهاش اي حاجه، عادي جدا. تعالى بقى في الطرح بقى. في الطرح الموضوع مختلف جدا. ليه؟ ما ينفعش اقول هنا 5 ناقص 1، 5 ناقص 1 ب4 والربع ده ينزل، مفيش حاجه اسمها كده. تمام؟ انت دلوقتي معاك 5 جنيه، عايز اشيل منهم جنيه وربع. طب لما تشيل جنيه هيتبقى 4 جنيه، شيل منهم الربع هيتبقى 3 جنيه و75، اللي هو 3 جنيه و3 ارباع. تمام؟ يعني هنا لما اشيل دي
ناقص دي يديني كام؟ 4. طب لسه في ربع كمان عايز اشيله، انا مش هشيل واحد بس، ده انا هشيل واحد وهشيل كمان ربع، يعني هتبقى 3 وايه؟ و3/4. تمام؟ طيب دي نعملها ازاي بقى يا مستر لو انا مش فاهم؟ طيب تعالى واحده واحده، بص كده، ركز معايا في الحته دي. اول حاجه حبايبي، طالما ده رقم وكسر لازم اخلي ده كمان رقم وكسر. تاني ده الكلام ده في الطرح بس، ها، لو الجمع ما تشغلش بالك، لكن في الطرح طالما هنا في رقم وكسر يبقى لازم اخلي دي رقم وكسر. طيب اخليها ازاي رقم وكسر؟ يعني الخمسه دي احولها ازاي رقم وكسر؟ قال لك بكل بساطه حبيبي، الخمسه دي خليها 4، استلف منها 1. طيب الواحد ده هتعمل فيه ايه؟ هتحطه كده، تعملوا اي كسر، تعملوا 3/3، 4/4، 5/5، 6/6، اي رقمين شبه بعض. طيب هعمله بقى بمزاجي؟ لا حسب ده، مش ده 4؟ يبقى خلي لي ده كمان 4/4 بس. يبقى كده دي بقت 4 و1، 4 وايه؟ و1 اللي هي ب5. يبقى انا فكيت الخمسه، عملت ايه؟ استلفت منها 1، والواحد ده خليته 4/4 بس. يبقى انا استلفت 1 اتبقى 4. طب والواحد اللي استلفته خليته 4/4، فيها اي مشاكل؟ لا مفيش اي مشاكل. طيب ناقص 1/4. كده انا ظبطت مسألتي خلاص، ادي الخمسه وادي ال1/4. تعالى بقى كده اطرح الرقم ناقص الرقم عادي، والكسر ناقص الكسر، كده بقت ايه؟ الدنيا حلوه. 4 ناقص 1 يبقى 3. طيب هنا بقى الكسر ده نفس المقام، يبقى هنزل الأربعة واطرح اللي فوق. 4 ناقص 1 يديني 3، اللي هو ال3 وال3/4 اللي قلت لك عليهم. يبقى فهمت الحته دي يا حبيبي؟ فهمت ازاي تحول اي رقم لرقم وكسر؟ يعني انت مثلا لو عندك مثلا يعني 6، ال6 دي عايز تحولها لرقم وكسر، خلاص ادي خليها 5، والواحد اللي انت اخدته منها، الواحد اللي انت استلفته، خليه بقى اي حاجه على اي حاجه، خليه 6/6، 7/7، 8/8، 2/2، اي حاجه. يبقى ده كده 1، وده الخمسه اللي هو 6 برضه، هي وصلت؟ طيب تعال نشوف بقى كده ايه المسائل. تاني حاجه، لو عندي بقى المقامات مختلفه، المقامات مش شبه بعض، اعمل ايه في الحاله دي؟ قال لي عندي 3 طرق. طبعا في طرق كتير جدا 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 جدا، يعني كل استاذ وليه طريقه يعني. طيب انا هقول لك 3 منهم. اول طريقه حبايبي اللي هي الطريقه اللي احنا عارفينها من زمان، اللي هي ايه بقى؟ اللي هي مثلا بيقول لي انا عندي هنا دي 6 ودي 4، فالاربعه دي ما ينفعش اخليها 6، صح؟ فقال لي كل الموضوع اللي هتعمله انك هتضرب الكسر ده، هتضرب الكسر ده في المقام ده، وهتضرب الكسر ده في المقام ده، يعني هتبدل. طيب تعالى، يعني ايه؟ يعني المقام ده 6، يبقى هضرب الناحيه الثانيه هنا في 6 وفوق في 6، كده ما عملتش حاجه، ضربت فوق في 6 وتحت في 6. طيب هنا في 4، يبقى هضرب هنا في 4 وهنا في كام؟ في 4. طيب ايه اللي حصل بقى كده؟ بص كده اللي يحصل لما اضرب 6 في 4 بكام؟ 6 في 4 ب24، و4 في 6 برضو ب24. المقام بص بقى شبه بعضه، يعني ضربت ده، ضربت ال6 في ال4 وال4 في ال6. طيب كلام جميل كده. 6 في 1 بكام؟ ب6، و4 في 1 ب4. بس عايز اجمعهم بكل سهوله، طالما المقام شبه المقام يبقى هنزل المقام واجمع اللي فوق. 6 زائد 4 يديني 8. 6 زائد 4 يدينا 10، 8 10. خلاص. طيب طبعا دي فيها اختصار لو عايز تختصرها. ال10 على الاثنين فيها ال5، ودي على الاثنين فيها ال12. بس كده. سهله يا جماعه؟ سهله. دي كده الطريقه الاولى اللي احنا عارفينها من زمان. طيب في طريقه تانية اللي هي طريقه المقص، ودي اللي احنا بنسميها الحساب العقلي، يعني ممكن استخدمها، يعني دي كده ممكن تستخدمها في اي مساله عادي. طيب ودي برضو اللي هي بتاعت المقص. ايه المقص دي يا مستر؟ بيقول لك اللي انت هتعمل ايه؟ اول حاجه هتعملها في خطوه واحده، اللي هو هتضرب دول في بعض عشان توحد المقام. اضرب 4 في 6 ب24، وبعد كده هتعمل مقص، هتاخد ال6 دي تضربها في الواحد. 6 في 1 ب6 زائد 4 في 1 ب4. عملنا مقص كده، عملنا ايه؟ عملنا مقص. يبقى ضربت المقامين في بعض وكتبتهم تحت.
وحدت المقام وعملت مقص، وحدت المقام وعملت ايه؟ مقص. بس لازم اضرب الستة الاول في الواحد، لازم اضرب ده في ده الاول، بعد كده ده في ده. خلاص. طيب هتطلع لي بكام؟ 6 و4 اللي هي ال10 على ال24. هي نفس الحل اللي هنا، ما فيهوش اي حاجه. خلاص، يبقى بضرب دول في بعض وبعمل مقص. طيب الطريقه الثالثه بقى، وهي اصلا موضوع درسنا النهارده، لانك لو جيت كده للعنوان بتاع الدرس كان بيقول لي تحليل المضاعف المشترك الاصغر. يعني احنا هنستخدم المضاعف المشترك الاصغر. طيب احنا عارفين ان انا عشان اجمع دول لازم اوحد المقامات. طيب ماشي. فبيقول لي هتعمل ايه بقى عشان توحد المقامات بتاعت الاربعه والسته؟ قال لي هتجيب لهم الميم ميم عين، الميم ميم الف اللي هو المضاعف المشترك الاصغر. طيب وبعدين بعد ما اجيب المضاعف المشترك الاصغر، المضاعف المشترك الاصغر ده هو هيبقى المقام الجديد بتاعنا. تاني يبقى انت هتجيب المضاعف بتاع دول، تمام؟ بعد ما تجيبه هيبقى هو ده الايه؟ هيبقى هو دوت المقام الجديد. تعالى نشوف ازاي. احنا كنا بنجيب اصلا ازاي؟ كنا بنجيب هنا مثلا عندنا الاربعه وعندنا هنا السته، تمام؟ فكنا بنحلل دي. الاربعه عباره عن على الاثنين فيها الاثنين، على الاثنين فيها الواحد، يبقى الاربعه دي 2 في 2. السته على الاثنين فيها الثلاثه، على الثلاثه فيها الواحد. خلاص. وكنا بنعمل كده شكل فن كده سريع. هنا في 2 وهنا في 2، كنت بكتب 2 في النص، وهنا في 2 اتبقت بكتبها هنا، وهنا في 3 اتبقت بكتبها هنا. لو عايز اجيب عين ميم الف كنت بعمل ايه؟ باخد اللي في النص. لو عايز اجيب ميم ميم الف كنت بعمل ايه؟ بضربهم في بعض. 2 في 2 ب4، 4 في 3 ب12. طيب انا عايز بقى هنا في السؤال دوت في بتاع الجمع والطرح، ببقى عايز العين ميم الف ولا الميم ميم الف؟ لا، انا عايز الميم ميم الف، عايز المضاعف المشترك الاصغر، عايز المضاعف المشترك. طيب فانا هنا كل اللي بجيبه بجيب بس الايه؟ بحلل ده واحلل ده واجيب الايه؟ المقام الجديد بتاعي من المضاعف المشترك الاصغر. طيب كده جبناه اهو ال 12، يبقى المقام الجديد بتاعي هو ال 12. طيب حلو. الاربعه عشان تبقى 12 عملت فيها ايه؟ ضربتها في 3، يبقى لازم اضرب كمان فوق في 3. زي ما ضربت دي في 3 يبقى اضرب الواحد كمان في 3. 1 في 3 بكام؟ ب3. كلام جميل. طيب الستة عشان تبقى 12 عملت ايه؟ ضربتها في 2، يبقى لازم اضرب برضو فوق في 2. زي ما ضربت هنا في 2 اضرب فوق في 2. 1 في 2 بكام؟ ب2. كلام جميل جدا. كده بقى المقام اهو، ده 12 وده 12، يبقى هنزل ال 12 و3 زائد 2 يبقى 5 بس. شكرا خلاص، خلصت اهي. 5 على 2. طب كلام جميل جدا يا مستر. 5 على 2 هي معلش 5 على 12 مش على 2، دي 12 ودي 12. 5 على 12 اهي نفس الناتج. طيب معلش يا مستر عملت ايه كده؟ هو ده بقى موضوع درسنا الجديد اللي احنا عايزين نتعلمه، اللي انت عشان توحد المقام بين ده وده هتجيب لهم المضاعف المشترك زي ما كنا بنجيبه في الحصتين اللي فاتوا، وبعد ما تجيبه هيبقى هو ده المقام الجديد بتاعك. خلاص سهله. طيب مستر هو انا لازم كل مره اقعد اعمل الكلام ده كله علشان اجيب المضاعف ده؟ ما فيش طريقه كده سهله وسريعه فيه. هقول لك على طريقه حلوه بيني وبينك كده، هات ودانك كده عشان ايه؟ محدش يسمعنا. بص هقول لك على طريقه حلوه خالص. هنفترض ان احنا ما عملناش الكلام ده كله اهو. انا عايز اعرف المضاعف المشترك اللي بين دول، او ادي ده زائد ده. بص كده حبيبي، هتعمل ايه؟ عندك في رقم صغير ورقم كبير، صح؟ ادي الستة. الستة بتقبل على الأربعة؟ لا. طب زود 6 كمان بقت 12. ال 12 بتقبل على الأربعة؟ أيوه يا مستر. خلاص يبقى هي دي الإيه؟ العامل بتاعك. يا سلام. والله يعني بتاخد الرقم الكبير تقعد تزوده لحد ما يقبل الاسم على الصغير. يعني الستة ما بتقبلش، زودها بقت 12. طب لو ال 12 ما بتقبلش زودها 6 كمان بقت 18. طب ما تقبلش زودها 6 كمان، وهكذا. خلاص كده يا حبيبي. بس فاحنا زودناها مره كمان خلاص قبلت، يبقى كده ده ايه؟ ده المضاعف المشترك اللي احنا كنا لسه جايبينه. خلاص. ونفس الكلام الاربعه عشان تبقى 12 هضربها في 2، يبقى هضربها في 3، يبقى اضرب الواحد كمان في 3. والسته ضربتها في 2 يبقى اضرب دي كمان في 2.
2 في 1 ب2 بس، واجمعهم عادي. تمام تمام. دي كده اول طريقه اللي انت ممكن تعمل الحركه اللي انا قلت لك عليها. في بقى ملحوظات قلناها في الحصه رقم 2، لو ما شفتهاش ارجع شوفها الحصه رقم 2، ممكن اسيبها لك دلوقتي هنا. تمام. ايه بقى الملحوظات؟ الملحوظات دي ممكن تسهل عليك بدل ما تقعد تحلل وتجيب العامل المشترك والكلام ده كله. تعالى كده هقولهم لك بسرعه. تمام. بس انا شارحهم بالتفصيل في الحصه رقم 2. انت كاتب لك اهو، خليك فاكر الحته دي. بيقول لي لو عندي عددين متتاليين، عددين ورا بعض، وعايز اجيب الميم ميم الف، بعمل ايه؟ بضربهم في بعض، بيبقى حاصل الضرب بتاعهم. تمام. يعني لو عندك 9 و10 اضربهم في بعض بقت 90. يبقى ده الايه؟ يبقى انت لو عندك في المقامات مقام ب9 ومقام ب10، تمام، دول كده عددين ورا بعض 9 و10، صح؟ يبقى مش هتلاقي عامل مشترك مضاعف مشترك غير انت تضربهم في بعض، لازم تضربهم في بعض. ماشي، ما تقعدش بقى تفكر. خلاص؟ يعني انت مثلا لو احنا هنقول ايه؟ هزود ال10 20 ما تنفعش، ما تقبلش على ال9، 30 ما تقبلش، 40 ما تقبلش، 50 ما تقبلش، 60 ما تقبلش، 80 ما تقبلش، 90 ما تقبلش. لا 90 تقبل، هي ال90 اللي هتقبل، هي الوحيده اللي هتقبل على الايه؟ على ال9. خلاص؟ طيب نفس الكلام لو عندي رقمين 3 و4، ما اقعدش افكر بقى، خلاص اضرب ال3 في 4 اهو، 3 في 4 بكام؟ ب12. ونفس الكلام خد الكبير زوده، ال4 حط على 4 بقت 8، لسه ما تقبلش على الايه؟ على ال3. طب زود على ال8 4 كمان بقت 12. ال12 بتقبل على ده وعلى ده، يبقى هو ده المضاعف على طول. خلاص؟ المهم يعني طالما عددين ورا بعض اضربهم في بعض، عددين ورا بعض يتضربوا في بعض. طيب لو عددين اوليين، يعني ده 3 وده 5، ده عدد اولي وده اولي، يبقى برضه اضربهم في بعض، اجيب المضاعف المشترك اضربهم في ايه؟ في بعض. لو عايز الميم ميم الف هضربهم في بعض. 5 في 3 بكام؟ ب15. برضه نفس الكلام، عددين اوليين اهو، ادي الاثنين وادي ال11، 2 و11 ده اولي وده اولي، يبقى ايه؟ يبقى اضربهم في بعض، يبقى العامل او المضاعف المشترك بتاعهم 22. وقلنا بقى لو لقينا عدد بيقبل اسم على الثاني، خلاص يبقى العامل المشترك بتاعك هو مين؟ الكبير على طول. المضاعف المشترك هو العدد الكبير. خلاص؟ يبقى الكبير هو الميم ميم الف، والصغير هيبقى هو العين ميم الف. طيب تعالى هنا، العددين دول ال16 تقبل اسم على ال8، صح؟ يبقى خلاص، يبقى خد الايه؟ يبقى خد ال16. تمام؟ طيب سيبك بقى من الايه؟ الملحوظه الرابعه دي هنقولها او قلناها بالتفصيل يعني في الحصه رقم 2. تعالى بقى نخش كده على المسائل، لخص بقى الكلام اللي احنا قلناه ده كله في الحل، نحل والدنيا هتبقى تمام. وما تنساش تشوف فيديو الحل عشان بنحل فيه كتير جدا، يعني انا في الشرح بفهمك بس الفكره، خلاص، لكن عايز تحل كتير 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 عاملين فيديو لوحده لحل كتاب صحة التلميذ كله وحل كتاب الاضواء كله. خلاص؟ طيب تعال نشوف استخدم انهي طريقه يا مستر، استخدم المقص ولا استخدم العامل المشترك ولا اضرب ده في ده واضرب ده في ده؟ استخدم انهي طريقه؟ بص يا حبيبي، كل سؤال وليه طريقته اللي تحلها بيه. اول حاجه هتشوفها، هل ال8 بتقبل اسم على ال4؟ ايوه بتقبل على ال4. خلاص، يبقى المقام بتاعك هيبقى هو ال8، هو الكبير. انا المفروض اجيب لهم المضاعف، صح؟ لما تيجي تجيب المضاعف هيطلع ال8، فريح دماغك، طالما ده بيقبل اسم على ده يبقى خلاص. او بقول ال4 ينفع تبقى 8؟ ينفع تبقى 8 يا مستر. هعمل ايه؟ هضربها في 2، يبقى اضرب دي في 2 واضرب دي كمان في 2 اهي. هضرب دي في 2، شيل بقى. خلاص؟ طيب ودي عملت فيها حاجه؟ ما عملتش فيها حاجه، خلاص سيبها زي ما هي. يبقى تاني انا عايز المقام ده يبقى شبه المقام ده. سهل يا مستر، ما اضرب دي في 2، حلو، بس طالما ضربت دي في 2 يبقى لازم تضرب دي في ايه؟ في 2. يبقى دي كده شكلها الجديد بقت 2 على 8. طب دي عملت فيها حاجه؟ ما عملتش فيها حاجه، بس يبقى زي ما هي. خلاص كده بقت اسهل طريقه، خليت المقامين شبه بعض. يبقى لو في واحد بيبقى الاسم على الثاني او واحد ينفع يبقى شبه الثاني، خلاص ما تعملش اي حاجه. طيب كده هنعمل ايه بقى احنا حبايبي؟ ادي 8 و8، هنزل ال8 واجمع اللي فوق، 2 زائد 1 يبقى 3. شكرا. تعالى هنا، هل ال7 بتبقى على ال5؟ لا. طب ينفع اخلي ال5 7؟ لا. انا ملاحظ يا مستر ده عدد اولي وده عدد اولي. عدد اولي وعدد اولي، يبقى هضربهم في بعض، يبقى هضرب ده في ده وده في ده، يبقى كام؟ 35 ودي 35. طيب طالما ضربتهم في بعض اعمل مقص، طالما ضربتهم في بعض اعمل مقص.
يعني اضرب 5 في 7، 5 في 5 ب 25، واضرب 7 في 3 ب 21. لحد هنا في أي مشكلة؟ مفيش أي مشكلة. خلاص. هنا السبعة عشان تبقى 35 ضربتها في كام؟ ضربتها في 5، يبقى هضرب دي في 5 أهي. 5 في 5 ب 25. طب الخمسة عشان تبقى 35 ضربتها في كام؟ ضربتها في 7، يبقى اضرب 3 في 7 ب 21. فهمت؟ فعشان كده بعمل مقص على طول. طالما ضربت دول في بعض اعمل مقص، طالما ضربت دول في بعض اعمل مقص. لكن هنا ما ضربتهمش في بعض فما عملتش مقص. خلاص؟ طيب تعالى بقى، هذه 35 وهذه 35، ننزل 35 وبعد كده نجمع اللي فوق. 5 1 يبقى 6، وبعد كده 2 و2 يبقى 4. بس كده، ما تعملش حاجه اكتر من كده. سهله؟ سهله. طيب بس هنا يا مستر في رقم كبير فوق ورقم صغير تحت، اعمل ايه؟ بص، ما ينفعش رقم صغير يشيل رقم كبير، ما ينفعش عيل صغير يشيل واحد كبير فوق. فهعمل ايه؟ ال 46 دي اقسمها، خليها 35 زائد كام؟ خليها 35 زائد 11، صح كده؟ وال 35 دي هسيبها زي ما هي تحت 35. طب ليه انا قسمت ديت 35 زائد 11؟ ليه؟ علشان ال 35 على ال 35 فيها الواحد، وهيتبقى 11 على ال 35. بس كده. فيها أي مشكلة؟ مفيش أي مشاكل. نيجي للسؤال رقم 3. هنا بقى هل ال10 بتقبل على ال3؟ لا. طب نضربهم في بعض؟ استنى، عايز تضربهم في بعض اضربهم في بعض ماشي. أو هتعمل إيه؟ هتروح تحلل دي وتحلل دي، أو هتزود ده، زود ال10 كمان تبقى 20 ما بتقبلش، زودها 10 كمان بقت 30، ال 30 بتقبل. يبقى المقام الجديد بتاعك هو الايه؟ ال 30. او زي ما قلنا هضربهم في بعض، 3 في 10 ب 30. خلاص. طيب كده ضربتهم في بعض انا، صح يا مستر؟ يبقى اعمل مقص عادي. او هقول ال10 ضربتها في كام عشان تبقى 30؟ ضربتها في 3، يبقى اضرب 9 في 3 اللي هي 9 دي. 9 في 3 بكام؟ 9 في 3 ب 27. طيب وبعد كده 10 في 1 بكام؟ ب 10. اهو الثلاثة ضربتها في 10 عشان تبقى 30، يبقى الواحد هضربه في 10 كمان. خلاص؟ طيب مفيش أي مشكلة، يلا نجمع. 30 و30 يبقى هنزل ال 30 واجمع 27 زائد 10 يبقوا كام؟ يبقى 37. فيها أي مشكلة؟ خلصت كده؟ لا ما خلصتش بقى، اختصرها. دي 37 ده رقم كبير على رقم صغير، ما ينفعش. يبقى ال 37 دي عبارة عن 30 زائد 7، صح؟ وال 30 تحت نسيبها زي ما هي. 30 على ال 30 فيها الواحد، ويتبقى 7 على ال 30. شكرا. خلاص؟ يبقى عرفنا ازاي بنوحد المقامات يا حبايبي. يبقى يا اما بضربهم في بعض، يا اما لو واحد بيبقى الاسم على الثاني بكتبه زي ما هو. خلاص؟ طبعا لو عددين او رقمين كبار هضطر ان انا احللهم، لو انا مش عارف اضربهم في بعض هيديني رقم كبير جدا. يلا بينا تعال نشوف هنا. هنا يا مستر انت قلت لي دي 4 و3 ده جمع مفيش اي مشكله، 4 و3 يبقى 7. حلو. طيب عايزين نوحد المقامات. طيب عشان نوحد المقامات نعمل ايه؟ مش دي بتقبل اسم على دي؟ طب خلاص سيب بقى دلوقتي ال7، خلينا نوحد المقامات الاول. 4 وكام زائد 3 وكام. طالما ال8 بتقبل على ال2 يبقى خلاص، يبقى سيب ال8 دي زي ما هي ما تجيش جنبها. طيب ال2 اخليها 8 اضربها في كام؟ هضربها في 4، يبقى 2 في 4 ب8، وهضرب الواحد ده برضه في 4 هيبقى 4. تاني عملت ايه يا مستر؟ خليت ال2 تبقى 8. طالما ال2 ينفع تبقى 8 خلاص، يبقى اضرب دي في 4 واضرب دي في 4 اهو، ضربتها في 4 في 4. هل عملت في دي حاجه؟ لا. طيب خلاص اجمع بقى كده بكل سهوله. 4 و3 7، وبعد كده هنا في 8 و8 هنزل ال8 واجمع اللي فوق. 4 و5 يبقى كام؟ يبقى 9. طيب هل كده خلصت يا مستر؟ لا ما خلصتش. هعمل ايه؟ ال9 دي عباره عن ايه يا حبايبي؟ ادي 7، ال9 دي عباره عن 8 زائد 1، وهنا تحت 8. 8 على ال8 فيها الواحد ده هضيفه لمين؟ لل7 هتبقى 8.
طيب ويتبقى هنا 1 على الايه؟ على ال8. تاني 9 على 8 فيها الواحد، واتبقى 1 على الايه؟ على ال8. خلاص؟ يبقى ده كده، دول كده بواحد. الواحد ده هيتضاف للمين؟ لل7 بقت 8. وهيتبقى هنا كمان 1 على الايه؟ على ال8. طيب تعالى هنا ده 9 وده 6. طيب هل ال9 تقبل على ال6؟ لا. طيب اضربهم في بعض بقى يا مستر؟ ما انت لو ضربت 6 في 9 هيديك رقم كبير قوي. ما تستعجلش على الموضوع ان انت تضربهم في بعض، عايز تضربهم في بعض اضربهم، بس هتيجي في الاخر تختصر وهتلاقي الارقام كبرت منك جدا. طيب اعمل ايه يا مستر؟ هتعمل حاجه من الاثنين، يا اما تقعد تزود 9، يعني 9 وزودها 9 كمان بقت 18. ال 18 بتقبل على الستة، خلاص يبقى ده المقام الجديد بتاعك اللي هو 18 زائد 18. تمام؟ والواحد ده هسيبه زي ما هو اهو. خلاص؟ طيب التسعة عشان تبقى 18 ضربتها في 2 يبقى اضرب دي كمان في 2. طيب الستة عشان تبقى 18 ضربتها في 3 يبقى اضرب دي كمان في 3 بقت 15 بس، واشتغل عادي جدا. الواحد زائد مفيش هينزل 1، والاثنين زائد ال15 هتبقى كام؟ 17 على ال 18 بس. خلاص ده رقم صغير واللي تحت رقم كبير عادي. طيب المفروض بقى ان احنا ما نحلهاش كده، ده انا كده اللي بقول لك زود، لكن انت بقى مش عارف اصلا اذا كانت ال 18 ايه، مش عارف الارقام اللي بتبقى الاسم على الستة، انت مش عارفهم. فهتعمل ايه؟ لازم تروح تحللهم بقى. تاخد الستة، او ده الحل اللي المفروض نحله. تاخد الستة كده على جنب في الهامش، وتاخد التسعة. 6 على 2 فيها ال3 على ال3 فيها الواحد. خلاص؟ طيب والتسعة على ال3 فيها ال3 على ال3 فيها الواحد. وبعد كده تروح جاي عامل مخطط فين سريع، هنا في 3 وهنا في 3، يبقى هكتب 3 في النص. اتبقى هنا 2 اكتبها، اتبقت هنا 3 اكتبها. عايز بقى المضاعف او عايز المقام الجديد، اضربهم في بعض. 2 في 3 بكام؟ 2 في 3 ب6، 6 في 3 ب 18. عرفت ازاي جبنا ده؟ بس انا بدل ما اعمل ده كله قلت لك خد الرقم الكبير واقعد زود فيه. ماشي يا مستر. تعالى بقى نشوف المسائل بتيجي ازاي في الامتحانات. السؤال الاول هنا عايز يجمع 2 على 7 زائد 1 على 2. هل المقام شبه المقام؟ لا يا مستر، يبقى لازم اوحد المقام. طيب هوحد المقام ازاي؟ هشوف والله ده 7 ودي 2، ده عدد اولي وده عدد اولي، يبقى عشان اجيب الميم ميم الف هضربهم في بعض واعمل مقص. يعني هضرب 2 في 7 تديني كام؟ 14. بعد كده هضرب 2 في 2 ب4 زائد 7 في 1 ب7. يبقى كده ادي 7 و4 يبقى 11 على ال 14. يبقى هو الاختيار ده 11 على ال 14. سهله كده يا جماعه. يبقى احنا وحدنا المقام هنا ازاي؟ قلت له والله انا فاكر الملحوظه لما يكون ده اولي وده اولي يبقى خلاص هضربهم في بعض. تمام؟ او هتعمل ايه؟ هتقعد تزود في دي، تزود في السبعه. 7 ما تقبلش على الاثنين يبقى زودها 7 كمان، 7 و7 14. ال 14 بتقبل على الايه؟ على الاثنين، يبقى هاخد هنا 14. خلاص؟ طيب تعالى هنا بقى دي مساله طرح، خلي بالك. طيب دي 2 ودي 3، عددين ورا بعض يبقى لازم اضربهم في بعض، ما فيهاش اي تفكير. وطالما ضربتهم في بعض يبقى لازم اعمل مقص. طيب يبقى 2 في 3 بكام؟ ب6. وهعمل مقص 3 في 1، لازم اضرب ده في ده الاول. 3 في 1 ب3 ناقص، عشان هنا ناقص 2 في 1 ب2. يبقى كده الناتج طلع كام؟ 3 ناقص 2 ب1، يبقى 1 على 6. فين بقى الواحد على 6؟ تقريبا اهو الاختيار ده. مش حبايبي؟ طيب يبقى قلنا لو عدد اولي وعدد اولي يبقى اعمل فيهم ايه؟ اضربهم في بعض. برضه ده اولي وده اولي، او عددين متتاليين يعني هم كده اخدين الملحوظتين، يبقى اضربهم في بعض. وطالما ضربتهم في بعض تعمل مقص على طول وانت مغمض. طب يا مستر ما خدتش بالي، خلاص خد الثلاثه واقعد زودها. 3 و3 كمان تبقى 6، السته بتقبل على الاثنين. خلاص يبقى هو ده المقام الجديد بتاعك. سهله يعني. تعالى هنا بقى، هنا ده جمع، ماشي الجمع مفيهوش مشكله. الواحد مع الواحد هيبقى 2. طيب وهنا المقامات متوحده الحمد لله، يبقى هنزل ال5 وبعد كده اجمع 2 زائد 3 يديني 5. ده 5 على 5 فيها الواحد مع الاثنين تبقى 3. سهله ومش مستاهله. يلا بينا نشوف السؤال اللي بعده. طبعا هنحل مسائل اكتر من كده بكتير ان شاء الله في حصه الحل.
طيب تعالى هنا نشوف السؤال ده. السؤال ده سؤال جميل. بيقول لي واحد وكسر ناقص كسر. طيب لما اجي احله انا هقول واحد مثلا ناقص مفيش، واحد ناقص مفيش هيبقى واحد. تمام؟ يعني مفيش حاجه هنا اطرحها منها. وبعد كده هشوف بقى عايز اوحد المقامات ديت واطرح. طيب يا حبيبي، اولا تعال نوحد المقامات الاول. ادي الواحد اهو، هنا دي 11 ودي 4، 11 و4، العامل المشترك اللي بينهم هيبقى 44. هضربهم في بعض، وطالما ضربتهم في بعض يبقى هعمل مقص. 4 في 1 ب4، و11 في 1 ب11. خلاص؟ يبقى انا كده وحدت المقام بين الايه؟ بين الاثنين دول هيبقى 44. طب ليه يا مستر خدت 44؟ ما انت حبيبي ده عدد اولي، هتقعد زود 11 22. ال 22 ما بتقبلش على الاربعه، هتزود 33 ما بتقبلش، هتزود 44 هي دي اللي هتقبل. فانت المهم طالما ده عدد اولي وما بيقبلش القسمه خلاص يبقى اضربهم في بعض. طالما عدد اولي وما بيقبلش القسمه اضربهم في بعض. خلاص؟ وطالما ضربتهم في بعض اعمل مقص. طيب هنا بقى هتقابلنا مشكله. ايه هي المشكله يا مستر؟ المشكله حبايبي ان انا هقول واحد ناقص مفيش، ماشي هتنزل الواحد. ونيجي هنا بقى المقام شبه المقام، هنزل المقام واجي اطرح بقى 4 ناقص 11 ما تنفعش. ما ينفعش اطرح رقم صغير رقم كبير من رقم صغير. ما ينفعش اقول 11 ناقص 4، ممكن قصدي معلش 4 ناقص 11، لكن 11 ناقص 4 تنفع. لكن 4 ناقص 11 ازاي 4 اشيل منها 11؟ هي ما تنفعش دلوقتي، هتنفع بعدين، خلي بالك تنفع السنه الجايه، لكن لحد دلوقتي احنا اللي درسناه ما تنفعش. ما اقدرش اطرح 4 ناقص 11. طيب اعمل ايه بقى في الحكايه ديت؟ بص بقى، قدامي طريق من الطريقين. الطريق الاولاني وهو الطريق الاسهل، وهو ايه؟ ان انا اعمل حاجه اسمها ارفع الكسر. ايه ارفع الكسر ده يا مستر؟ اخدناها قبل كده، تعال افكرك بيها. بص يا حبيبي، لو عندك مثلا 2 وربع بالشكل ده، ودي عايز اخليها على شكل بسط ومقام بس، يعني عايز اشيل الاثنين دي، عايز اشيلها. طيب عشان اشيل الاثنين دي بعمل ايه؟ بص يا حبيبي، بتعمل حاجه اسمها برفع الكسر. يعني ايه برفع الكسر؟ الاربعه المقام ده بسيبه زي ما هو مفيش اي مشكله، وبعد كده بضرب ايده في رجله زائد راسه. تخيل دي الايد اللي في الجنب، ودي الرجل تحت، ودي الراس اللي فوق. يبقى انا اضرب ايده في رجله زائد راسه، ايده في رجله زائد راسه، ايده في رجله زائد راسه. يعني 2 في 4 ب8، 8 و1 يبقى 9. تاني 2 في 4 8، 8 و1 9. خلاص بقت بالشكل ده. خلاص كده انا حولت دي لبسط ومقام بس. طيب لو عندي 1.5 مثلا وعايز برضه اعملها، هعمل ايه؟ هنزل المقام ده عادي واضرب ايده في رجله زائد راسه، ايده في رجله زائد راسه. يعني 1 في 2 ب2 زائد الواحد يبقى 3. خلاص يبقى 3 على 2 هي ال1.5. طيب كلام جميل. فانا ممكن اعمل الكلام ده هنا، كنت ممكن اعمله من الاول خالص اصلا، يعني اضرب ده في ده زائد ده من الاول خالص. طيب تعالى نعمله احنا دلوقتي. هرفع الكسر ده، هضرب 1 في 44. طبعا هسيب اهو، سيب ال 44 دي زي ما هي مفيش اي مشكله. 1 في 44 ب 44 زائد الاربعه يبقى 48. خلاص كده ده الكسر ده زائد ناقص ال 11 على ال 44 بس. خلاص كده بقى المقام شبه المقام، فهنزل المقام واطرح 48 ناقص 11. 8 ناقص 1 يبقى 7، و4 ناقص 1 يبقى 3، اللي هو 37 على 44. فين؟ اهو الاختيار رقم د. سؤال فيه فكره شويه. طيب يبقى الفكره هنا حبايبي ان انا لازم ارفع الكسر ده. انت ممكن اصلا في كل المسائل لو مش حابب تشتغل مع الرقم اللي بره ده تقدر ترفع اي كسر، تضرب ايده في رجله زائد راسه وتحل المساله بعد كده. خلاص؟ يعني ايه؟ يعني في سؤال زي ده، هو هنا السؤال سهل ما فيهوش حاجه، يعني ممكن هجمع طالما جامع ما فيهوش اي حاجه. الفكره بس كلها تقف في الطرح.
اي مساله طرح ممكن ترفع فيها الايه؟ الكسور من الاول، ممكن ترفع فيها الكسور من الاول. وان شاء الله في حصه الحل في كم مساله على الحته دي مهمين جدا، حوالي 4 مسائل مهمين قوي لازم تشوفها. خلاص؟ طيب تعالى هنا، دي مساله جمع ما فيهاش اي مشاكل، 3 و2 يا مستر يبقوا 5. وهنا هنزل ال5 دي واجمع 2 زائد 3 يبقى كام؟ 5 برضو. 5 على 5 فيها الواحد، 1 و5 يبقوا 6. تمام؟ تمام. تعال نشوف آخر سؤالين معانا. هنا برضو في مسألة الطرح ديت أنا ممكن أرفع الكسر، ممكن ما احتاجش أرفعه. خلاص؟ طيب تعال نرفع الكسر من الأول ونريح دماغنا، وبعد كده نبقى نحل في الآخر، نختصرها في الآخر. عشان أرفع الكسر هنا خلي ال10 دي ناقص خمس. يبقى طالما مسألة طرح عشان إيه ما تحطش نفسك في المشكلة. 2 ايده في رجله زائد راسه، 2 في 10 ب20 زائد 7 يبقى 27 بس. خلاص كده؟ خلاص يا مستر. حلو. تعالى بقى نحلها على كده. المقام مش شبه المقام، يبقى هوحد المقام. طب اوحد المقام على كام يا مستر؟ مش ال10 يا ابني بتبقى على 5؟ خلاص يبقى خليها 10 هنا و10 هنا. يعني دي مش هعمل فيها حاجه يا مستر؟ مش هتعمل فيها حاجه. طيب ال5 عشان تبقى 10 ضربتها في 2 يبقى اضرب الواحد في 2 ب2. هنا بقت مساله عاديه خالص. ادي كده المقام شبه المقام، هنزل مقام وهطرح 27 ناقص 2 يبقى 25. يبقى 5 وايه؟ و20. طيب 25 على ال10، 25 على ال10 يبقى فيها كام يا حبايبي؟ هخليها ال 25 دي هخليها 20 زائد 5. تمام؟ على ال10. طيب 20 على ال10 فيها الاثنين، وال5 على ال10 هتنزل 5 على 10. 5 على 10 فيها اختصار اللي هي بنص. تمام؟ يبقى 2 ونص. فين بقى ال2 ونص في الاختيارات؟ ما فيش 2 ونص في الاختيارات، يبقى خلاص خليها 2 و5 على 10 اهي اللي هو الاختيار ده، 2 و5 على 10. طيب دي طريقه. الطريقه الثانيه يا مستر، افرض انا ما رفعتش الكسر، انا مش عايز ارفع الكسر ده وعايز احلها عادي. طيب حل عادي، لو ما جاتش معاك وارفع الكسر. يلا تعالى كده نشوف، يمكن تطلع اسهل من غير ما نرفع الكسر. هنا هسيب الاثنين الاول وهوحد. خلاص دي كده مش هاجي جنبها اصلا، ناقص ديت هضرب تحت في 2 وفوق في 2. هضرب هنا في 10، اخلي اضرب دي في 2 واضرب دي في 2. تمام؟ واشتغل عادي. 2 ناقص ما فيش تنزل الاثنين، و7 ناقص 2 5 بس. سهله كده، اسهل بكتير من ان احنا نرفع المقام، نرفع الكسر. تمام؟ بس انا رفعت الكسر ليه؟ عشان اقول لك لو في مشكله هيحلها لك رفع الكسر. طيب تعالى بقى لاخر سؤال معانا هنا اهو، السؤال ده تعالى نحلها عادي. 2 ناقص 1 يبقى 1. طيب وبعدين هنا الاربعه ديت بتقبل على الاثنين، خلاص يبقى دي مش هعمل فيها حاجه اهو، ناقص ادي الواحد اهو، دي خليها زي ما هي كده، خلي الاثنين لسه نوحد المقامات الاول معلش. يلا بينا. هنا خلينا دي 4 ضربناها في 2 وهضرب فوق برضو في ايه؟ في 2. طيب تعالى بقى نحل كده عادي. لما اجي اقول له بقى هنا 2 ناقص 1 يبقى 1، وبعد كده المقام شبه المقام هنزل الاربعه، هقول له 1 ناقص 2 ما تنفعش. يوه. طيب نعمل ايه بقى يا مستر؟ تعالى بقى عشان دي اهم حصه، اهم جزئيه في الايه؟ في السؤال ده. بص قدامك طريقه من الطريقين، ايه هما؟ انك ترفع الكسر، بس هترفع الكسر هنا يبقى ترفع الكسر هنا. طيب تعالى نرفع الكسر يا مستر. هضرب ايده في رجله زائد راسه، ماشي؟ يبقى اقول له خلي الاربعه دي زي ما هي، وخلي الاربعه دي زي ما هي. 2 في 4 ب8 زائد 1 يبقى 9. 1 في 4 ب4 زائد 2 ايده في رجله زائد راسه. 1 في 4 ب4 زائد 2 يبقى كام؟ يبقى 6. واشتغل عادي جدا اهي. هتبقى ادي الاربعه و9 ناقص 6، 9 ناقص 6 يبقى كام؟ يبقى 3. ماشي يا حبايبي؟ يبقى 3 على ايه؟ على الاربعه. يبقى بص، الحاجه اللي بنحتاج نرفع فيها كسر بنرفع، مش محتاجه ما بنرفعش. خلاص كده يا حبيبي؟ طيب وبكده الحمد لله نكون انتهينا من حصتنا. لو اول مره تشوفنا او شفتنا قبل كده تنساش تعمل لايك واشتراك وكومنت، وما تنساش تشوف فيديو الحل. وسلام.